ليش جبت؟ اليوم يوسف لو اجلطه لو اموته. شلون يا حمودي؟ خاف يصير بيه شيء. بس جيبهم صورهم هنا، مالك علاقة. ابو الاسو عنده وياك تحدي، اذا تشيل الكوب مال المي وتشربه بس بدون ما تلمسه بيدك الك اياها 10,000. والله؟ والله اللي يشربه قبل ال 10,000. اللي خالصة. ايه. هاي. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. ما توب، ما توب. ما اشعله. راح اسوي سكر والله، لو هسه افجرك بهالطقيقات ما تبرد قلبي. هسه النشل يا ولد، انا مقسل عبالي سنة طحتك علي. انت ما تبطل هاي سوالفك، والله راح تموتون، راح ننجلب. شو هالمقلب الخاوس؟ oh my God.